السلام عليكم، عاملين ايه؟ ان شاء الله يكون الجميع بخير وبصحة وبسعادة. النهاردة بقى ان شاء الله عايزين نحضر كده مع بعض الصبح بدري وجبة حلوة قوي للطيور، ان شاء الله هتعجبهم وهتلاقوا النتائج بتاعتها بإذن الله بتبان على الطيور. الوجبة بتاعتنا عليها اضافات جديدة، وانا دايما اقول الوجبة بتبقى الاساس عندي على طول هي بيض وبقسماط، وببتدي اضيف عليه بقى اي حاجة بعد كده انا عايزة اضيفها. قبل كده ضفنا زيوت، وقبلها برضو ضفنا الميكس التأكيل اليدوي. النهاردة بقى هنضيف إضافات حلوة قوي قوي هتساعد الطيور اللي هي عندها خمول، وهتساعد الطيور اللي هي نفسها مسدودة كده هتفتح شهيتهم، وكمان الطيور اللي عندها قلش، لأن اليومين دول في قلش كتير في الطيور، هتظبط الريش بتاعهم حلو قوي. وكمان الطيور اللي هي يعني عايزين نجنبها حكاية التمليح، علشان التأكيل الكتير أحيانا بيصيب الطيور بالتمليح، نتيجة ان بيبقى جسم الطائر بيضعف، ف وبتقل منه الفيتامينات اللي موجودة نتيجة التأكيل، فهنعوضها بقى بالوجبات اللي فيها الإضافات دي. على طول كده في عجالة. الإضافة الجديدة بقى عندنا هي جوز الهند، هنضيف معلقتين من جوز الهند. هنضيف كمان عليهم ايه؟ هنضيف معلقتين كبار، على اساس ان الوجبه اللي قدامي دي كيلو تقريبا. تمام، فكل واحد بيعمل الوجبه بتاعته على قد الطيور اللي عنده. تمام. بعد كده بعد ما هنحط الكزبره الناعمه، معلقتين الكزبره الناعمه، اللي عنده اقل من الاسوس اللي موجوده عندي، او هيعمل وجبه اقل من كيلو، يبتدي يقلل الجرعات دي شويه عن ما انا حاطه. كمان هضيف ايه؟ هضيف الكمون، وكل اضافه بعد كده انا هقول لكم يعني ليه حطيتها. هنضيف معلقتين من الكمون، وكمان هضيف رشه صغيره قوي من الملح. كمان هضيف بس هي يمكن هتيجي كمان شويه كده في الفيديو، قطع من البطاطس المسلوقه. انا النهارده كنت بحضر الوجبه للقطه عندي، فاخدت من عندها حتتين تلاتة كده بطاطس مسلوقه. هوريكم يعني يعني مقدار السلق اللي انا عايزاها قد ايه فيها. يعني انا مش عايزه البطاطس ولا تبقى مهريه قوي، ولا ان هي تبقى ناشفه قوي. كده انا هخلط بقى الكميه كلها على بعض. ولازم ان احنا يا جماعه نخلط الاكل بتاعهم دوت بايدنا، علشان خاطر نحس بملمس الوجبه تحت ايدنا عامله ازاي، لان الوجبه احنا مش عايزينها يابسه، ومش عايزاها ان هي تكون لينه قوي، عشان دايما اقول لحضراتكم الوجبه اللينه هتبوظ بسرعة قوي في الحر اللي احنا فيه. تاني حاجة الطير ما بيتقبلهاش قوي الوجبة اللينة قوي. تمام. زي ما انتوا كده شايفين ان انا يعني الاجزاء اللي انا بلاقيها من البطاطس مش مهروسة كويس، بهرسها بايدي كده. يعني برطب بيها الوجبة. الوجبة دي ممكن هتلاقوا فيها شوية خضار كده، لان انا كنت ضفت عليها شوية من الزعتر الناشف. لو موجود عندنا زرعين زعتر للأكل حلو جدا، نغسله غسلة حلوة ونقطع منه ورقتين ثلاثة، هيبقى تحفة بصراحة على الوجبة. يعني نخلطها كده كلها على بعض. فايدة ان انا بخلطها على بعض بايدي، ان انا زي ما قلت لحضراتكم كده بخلط المكونات كلها عكس المعلقة، ببقى حاسة برضو بالملمس الوجبة تحت ايدي عاملة ازاي، لان زي ما انا قلت مش عايزاها تكون غير رطبة، بس انا عايزاها رطبة. تمام. هنخلط بقى كل ده كده مع بعض، وهسيبه مدة يعني 3 4 دقايق كده مع بعض، مش اكتر. و يعني عمال ما هغسل الاطباق بتاعتهم، لان انا زي ما انا قلت لحضراتكم كده دي وجبه بتاعه الفطار بتاعه الطيور بتاعتي. تمام، يعني دي متحضره تقريبا الساعه 8 8 ونص الصبح. ودي ميزه ان احنا نبقى عندنا ان الطائر عندنا يعني حب للطيور بتاعتنا، بحيث ان احنا نبقى عارفين مش تعبانين واحنا بنحضر لهم الوجبة، بل بالعكس نبقى يعني مبسوطين ان احنا بنحضر لهم وجبة زي دي، لان احنا كل ما بننوع للطيور بتاعتنا في الوجبات، كل ما الطيور عندنا هتبقى صحتها كويسة. هنا كده انا بوري حضراتكم ازاي يعني مدى السلق للبطاطس. مش عايزاها مهرية قوي عشان مبقاش داخلها مية كتير، ومش عايزة البطاطس تبقى ناشفة قوي بحيث ان هي تبوظ، يعني يعني ايه، تبل قوي الخلطة اللي انا عايزاها. انا عايزاها رطبة بحيث ان الطائر عندي يقدر ياكلها، ما تقفش في زوره، ويعرف اذا كان معاه فروخ او حاجة يعرف ياكل بسرعة. تمام.
هنخلط الخلطة دي زي ما انا قلت لحضراتكم. المرة دي بقى انا مش ضايفة حاجة من الخلطات اللي كنا بنحطها قبل كده غير الحاجة اللي موجودة دلوقتي دي في الفيديو. يعني ما ضفتش الزيوت زي ما كنا عاملين المرة اللي فاتت بخلطة الزيوت اللي احنا كنت عاملاها لكم، ما ضفتش منها النهاردة. ولا ضفت معلقة من الميكس تأكيل اليدوي زي الوجبة اللي كانت قبل كده، لان دي كده وجبة يعني انا شايفة ان هي مش ناقصها حاجة. فعلشان نبقى احنا كده بننوع، مرة ميكس، مرة الخلطة اللي عليها زيوت، ومرة الخلطة اللي عليها اللي هي الكمون والكزبرة والكلام ده كله. الكمون هيبقى رافع مناعة، بيشيل الغازات من الطيور، بيساعد على الهضم، كمان بينشط الطائر قوي، كمان لو في شوية غازات زي ما انا قلت كده بيطرد الغازات دي، كمان منشط كده للطائر، يعني بيدي حيوية للطائر. طيب ادي كده الكمون. وبرضو لو في اي اضطرابات في الحويصلات او في معدة الطائر يعني برضو بيبقى مظبطها شوية. طيب الكزبرة ايه فايدتها؟ الكزبرة برضو لو في شوية برد داخلين على الطائر مش واضحين لي، يعني في شوية اسهال كده خفيف قوي في بداياته، ظاهر عند الطيور، برضو بنلحقها بيها طالما ان هي في البدايات. ودايما اقول المواد الطبيعية دايما بعالج بيها البدايات في المرض، لكن لو المرض كان واضح وبقى جامد يبقى لازم يعني هعالج بحاجات كيميائية. تمام. جوز الهند بقى ده بضيفه لما بيبقى انا محتاجه ان انا اظبط ريش الطائر شويه، محتاجه شويه من الزيوت اللي موجوده فيه برضو للطائر، منشط حلو قوي، حلو جدا لكبد الطائر جوز الهند. كمان احنا زي ما انا قلت كده احنا في مرحله القلش، وفي فتره القلش اللي هي في الصيف دي الطيور بتطرح الريش بتاعتها عشان يطلع ريش جديد. بتبقى حلوة قوي في الفترة دي، بتظبط لي الريش بتاع الطائر. انا بصراحة ما بقتنعش بطائر ريشه مش حلو، بحس ان هو كده بقت حاجة تانية غير الطائر يعني. فدايما جوز الهند موجود عندنا او عندي في الوجبات. في ايه تاني؟ انا ضفت هنا الملح زي ما قلت لحضراتكم علشان خاطر الطيور احيانا لما بتاكل كتير عيش ورا عيش، يعني الفيتامينات بتقل من جسمها مهما احنا كنا برضو بنديها من الفيتامينات الكيميائية. فبيحتاجوا يعني نزود شوية الفيتامينات في الأكل، ونزود شوية الأملاح، لأن أكتر حاجة بتقل هي الأملاح وقت التأكيل مع الطائر. وأكتر حاجة بنديها للأهالي اللي بتأكل أملاح وأحماض، دي بنركز عليها قوي. هطلع بقى زي ما انتوا كده شايفين معايا، هطلع احط الوجبات دي للطيور. وزي ما انا قلت لحضراتكم كده دي الوجبه دي كانت بتتقدم لهم في حدود الساعه 8:30 الصبح. هما زي ما انتوا شايفين كده في انتظار الوجبه دي. ودي ميزه الهاوي اللي بيبقى عارف طيوره واخده على ايه وبيحاول يأسسها صح. هما بالرغم ان عندهم اهو الذرة موجود وعندهم الحبوب موجودة تمام التمام وعندهم التمليح موجود اهو، بالرغم من كده هم منتظرين وجبة الطري يعني بأمر الله والحمد لله رب العالمين. أنا عودتهم عليها إن كل يوم الصبح ليهم وجبة طري منوعة بقى زي ما أنا قلت بنشكل فيها. زي ما انتوا كده اهو شايفين معايا منتظر الوجبة دي، بالرغم إن عنده كل حاجة لكن هو مستني وجبته دي. تمام كده. لازم تعودوا طيوركم على الوجبات الطرية. ودايما اقول يعني ما تبتدوش من حيث انتهى الاخرين. معظم الهواة اللي بشوفه بيقولك انا عايز قص يكون شغال. طب ليه يعني مش شغال؟ ما تجيب قص لسه شبابات وتحاول ان انت تعوده على الاكل اللي عندك. يعني هتخسر ايه؟ شهر شهرين عمال ما هتعوده على الاكل اللي عندك، بعد كده هيريحك ولا هيريحك كتير جدا. مش هتبقوا تعبانين في ان انتوا بتعودوا الطائر على اكل تاني. في برضو نصيحة تانية برضو، لو حابين ان انتوا تاخدوا اصول شغالة خدوها من عند حد، مش عشان نفسي خالص، ما بتكلمش عن نفسي، خدوها من حد تكونوا تقدروا ترجعوا له دول بياكلوا ايه، هل انت عودتهم على اكل الطري، ايه هو الاكل الطري. لان احيانا لما بنجيب طيور شغالة بتبقى شغالة عند صاحبها وتيجي تاخدوها انتوا ما بتبقوش عارفين هما بياكلوهم ايه، الطائر عندك بيضعف وبيقل وممكن يسيف بالرغم انك حاطط له اكله اللي انت يعني واخد عليها اللي هي الحبوب، لكن ممكن يكون كان عند صاحبه بياكل حاجات تانية خالص بجنب الحبوب. عشان كده دايما خلوا ان هو في صلة ما بينكم وما بين يعني الشخص اللي بتشتروا منه، بحيث ان انتوا ترجعوا له طب ده كان بياكل ايه، طب ده كان، هتبصوا تلاقوا الطائر عندكم ما خسش، ما فيش حاجة وقفت منه من اللي هو كان شغال فيه. مش ذنب ابدا اللي بيبيع لك ان هي الحاجة تجيلك ان الحاجة ما تشتغلش الى حد ما. انا ما بتكلمش بصفة عامة، لا،
ممكن يكون اتعود عند صاحبه على حاجة وجاي عندك لسه ما اتعودش، هياخد وقت عمال ما يتعود عندك ان انت تأكله او عندك تأكله الاكل اللي كان عند صاحبه، وهيرجع يشتغل. فخلوا دايما في تواصل ما بينكم وما بين اللي اشتريته منه. تمام كده؟ يا رب يعني اكون وضحت لكم انا قصدي ايه. زي ما انتم شايفين كده معايا الطيور عندي الحمد لله رب العالمين اهي كانت يعني مستنيه الوجبه، والحمد لله بتاكل اهي الوجبه بتاعتها. هي بعد الوجبه دي انا بقى بسيبها طول النهار كده قدامها الحبوب بتاعتها، بكون برضو شايفه الحبوب، يعني ضفت لهم حبوب وركنتها لهم. برضو هشوف بقى الذره اللي قدامهم ده اللي بايت من بالليل، هاخده اغسله غسله كويسه عشان لو كان عليه اي اخراج او اي حاجه يتغسل غسله كويسه. هو انا كان المفروض اشيله من بالليل، بس انا يعني نسيتهم كده شويه بالليل، فقلت ممكن يقزقزوا فيه كمان للصبح لغايه ما اجهز لهم الوجبه. طالما ان انتوا بتحبوا طيوركم مش هتتعبوا من ان انتوا تقفوا معاهم وتحضروا لهم وجبتهم وتجودوا في الوجبه. بس خدوا بالكم يعني التنويع زي ما انا قلت مطلوب، والكميات لازم ما تبقاش عاليه قوي. ناخد بالنا بس الطائر اللي معاه زغاليل بزود الجرعه شويه او الكميه شويه، الطائر اللي لسه ما بياكلش ما معهوش حاجه بقلل عشان ما يحصلش تلويث. وعموما الوجبه دي يعني مش بتعمل تلويث خالص، يعني انا حتى الزبره هتاكل منها قدام حضراتكم مش بيحصل لها حاجه يعني. انا ممكن اقدم الوجبه دي مره او مرتين في الاسبوع، حلوه قوي، وباقي الاسبوع بنوع في الوجبات. برضو زي ما احنا هنشوف كده وانا بفتح اهو انا باكل الاسوس الصبح، برضو سمعت صوت الزغاليل دي طلعت الحمد لله فقست، ودي يعني الحمد لله حظها كويس، لان الوجبه النهارده وجبه مناسبه قوي ان هم هياكلوا منها، مش هم نفسهم يعني الاهالي هياكلوا منها وياكلوها. كده الوجبه هيبقى فيها حاجات حلوه قوي، يعني الاهالي دي لا قدر الله لو كانت بردانه الكزبرة هتعالج معاهم، اهي حاجات طبيعية. برضو في تاني الملح هيظبط الأملاح معاهم، الكمون هيظبط الأهالي كفتح للشهية فهياكلوا زيادة فهيأكلوا الزغاليل اللي معاهم بالزيادة. وبرضو هبقى أعمل لحضراتكم فيديو إن شاء الله، يمكن يكون الفيديو الجاي عن الأهالي اللي بيكون اللبع عندها ضعيف فبالتالي ما بتأكلش الزغاليل في أول 3 أيام كويس. دي لها دي مشكلة ولازم ان احنا نتكلم فيها، لانها اصعب 3 ايام على الفروخ اللي طالعة او الزغاليل اللي طالعة، هم 3 ايام الاولانيين. بعد كده بيبقى احتمالات يعني لا قدر الله المشاكل بتبقى قليلة شوية، لان هي الاهالي ممكن اللبن يكون ضعيف عشان خاطر يعني بتاخد كمية المية بتشربها هي لنفسها ومش بتلين الاكل للطيور، فبنلاقي ان الطيور احيانا معدتها كده محجرة من الاكل. هبقى اعمل لكم فيديو عن الموضوع ده وازاي نعالجه مع بعض. برضو كده انا هشيك وانا باكل كده، هبص بصه هما بياكلوا الاهالي بره فسايبين البياضات فاضيه، هبص فيها بقى ايه اللي فقس وايه الظروف، بصه كده صغيره وهما مشغولين بياكلوا. الحمد لله اهو تاني كمان عيش اهو، الحمد لله لسه في زغاليل اهي لسه فاقسه، حتى البيض اهو لسه المتكسر يعني مكان الفأس لسه موجود معانا. هنا بصوا لازم نعمل حركه دي، نبص في الاول اذا كان الزغاليل دي واكله ولا مش واكله عشان الحقها لو الاهالي ما كانتش اكلت. لازم ناخد بالنا من الموضوع ده وانا اتكلمت فيه قبل كده وبرضه هعمل لكم فيديو عنه. العش ده نضيف مش هيحتاج مني نظافة، بس بما اني فتحته كده فلقيت فيه كسر البيض اللي موجود ده، هلمه كده بايدي عشان مش عايزة افتح عليهم تاني عشان اسيبهم بقى الاهالي تاكل براحتها وما ازعجهمش تاني. العش ده بالذات مش محتاج مني ان هو يتنضف النهارده خالص، انا شلت الكام قشره كده اللي طلعت وخلاص وهقفل عليهم وهسيب الاهالي هتاكل ان شاء الله باذن الله وترجع تاكل الزغاليل بتاعتها. نبص بقى بصه سريعه كده على باقي الطيور اللي عندنا ونشوفهم هيبقوا عاملين ايه. هنا بقى برضه اهو البادجي الحمد لله رب العالمين الفروخ بتاعته ابتدت اهي تنزل من البياضة وتنزل في أرضية القفص، والأهالي اهي بصوا الذكر اهو ورا بيأكل الزغاليل بتاعته بسم الله ما شاء الله، وفي كمان اهو ابتدى يلقط لوحده. دول يومين 3 ان شاء الله كده وهبتدي أعزلهم في مطار كبير كده علشان ينشفوا بقى الفروخ دي. ينشفوا يعني ايه؟ يعني يقدروا يعتمدوا على نفسهم اكتر والجناحات تبقى قوية اكتر ويبقى عندهم الطيران حلو. في عجالة كده برضو هنبص بقى على الزبرة الحمد لله برضو اهي بتاكل الوجبة بتاعتها مفيش اي مشكلة، هي يا جماعة نفس الوجبة برضو، يعني الطيور الصغيرة زي الطيور الكبيرة هتفرق معايا
في كمية الاكل بس اللي انا حطاها لها. تمام كده. وبرضو هنلاقي كناريا اهي بسم الله ما شاء الله عليها، برضو بتاكل والحمد لله على كده. يعني انا حبيت ان انا اوري حضراتكم معظم الطيور عشان تتأكدوا معايا ان هي كلهم بياكلوها، مفيش طائر ما بيقدمش عليها ما بيحبهاش الوجبة دي. وبرضو هنا دول كام كده كنارياية حلوة خلاص كده بيتفطموا اهو الحمد لله. يعني ممكن برضو هحطهم في مطار يكون اكبر شوية عشان يسحب. في حاجة بقى برضو لاحظتها كده وانا شغالة، يعني اعتبروا النهاردة الفيديو معلش هو طويل عشان يعتبر روتين كده مع الطيور النهاردة. واحنا بنبص كده، فببص برضو لقيت ان المسائي مش نضيفة، فمحتاجة ان هي تتظبط برضو معايا، فرفعتها اهو فوق. عمال ما هياكلوا الوجبة بتاعتهم ان شاء الله هيكونوا دول اتغسلوا غسلة سريعة كده بس يعني على نظافة. وهقول لكم بقى انا عملت ايه بقى بالمرة. هنا حطيت اللتر المية اللي هو انا متعودة بشربه للطيور بتاعتي. هضيف عليه ايه النهاردة بقى؟ الوجبة بتاعتنا كده كاملة مش محتاجة اضافات، يعني مش محتاجة احط فيتامينات. طيب انا هسيب المية فاضية كده؟ اكيد لا. فده خل تفاح، بس خل تفاح ابيض، مش الخل التفاح اللي هو لونه بينك او محمر كده شويه، لا ده خل تفاح ابيض، مش الخل بتاع الاكل بتاعنا، مش الخل الابيض العادي، لا ده خل تفاح ابيض. ده بيبقى مركز اكتر وبيبقى نقي اكتر. نقطه منه بتبقى حلوه جدا على المزقه، كافيه جدا. هناخد منه ده مش غالي على فكره، ده مستورد امريكاني. ده تقريبا ب 12 او 15 جنيه حاجه زي كده، والازازه هتقعد معاكم كتير لانها مركزه. تمام. بنصحكم بصراحة بان انتوا تشتروه اكتر من اللي هو محمر ده شوية. انا هاخد هنا على اللتر مية، اخدت مقدار الغطا ده مليان. هضيفه على المية وهبتدي بقى بعد كده اظبط الطيور واحط المزائي زي ما انتوا شفتوا كده. المزائي بقت زي الفل اهي. احط بقى خل التفاح واقلبه كده عليها واظبط المزائي. كده يبقى انا عملت وجبه حلوه قوي كامله فيها حاجات كتيره قوي باضافات حلوه قوي الطيور محتاجاها، وكمان الميه الشرب كمان يعني ما غفلتهاش واهتميت بيها. الفيديو النهارده خلص، اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جاي. السلام عليكم.